السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بافضل ما يرام. هذا الفيديو غيكون مختلف على الفيديوهات اللي قبل، تكون فيه شوية ديال الفلسفه، شوية ديال الفلسفة وبعض الافكار الجديدة من عندي ولا كاينين قريتهم شي بلاصة ولا فكرت فيهم ولا شي حاجة بحال هكا. كمل من عندك. donc اول حاجه، النقطة الاولى: انا افكر اذا انا موجود. ديكارت. كيفاش دابا انا افكر اذا انا موجود؟ دابا انا كنفكر يعني انا كاين في الوجود، يعني الا كنت ناعس ما كنتش كنفكر اختفيت من الوجود، ولكن الا كنت كنحلم كنت موجود، الا ما كنتش كنحلم انا ما كاينش، لست موجود، ولا كنت عيان عاوتاني وما كنفكرش، كنسمع شي موسيقى وما كنفكرش، اذا انا غير موجود، ولكن غير نرجع نفكر انا موجود. ممكن نشوفوا عاوتاني الوجود من واحد الوجهة اخرى. هذا الخط الزمني لوجود البشرية ولا وجود الكواكب ولا وجود النظام الشمسي، ولا نسميوه بعد ال Big Bang، ما بعد الانفجار العظيم، نعتبروه هو هذا. ملايين السنين، ما عرفتش واش ملايين ولا ملايير، الا خطأت صحوا لي تما لتحت في les commentaires. وجود الانسان واحد الابسيلون، الناس العلوم كيعرفوا هاد الابسيلون، هادي ابسيلون شوية، epsilon supérieur à zéro، شي حاجة صغيرة. شحال كاع كتمثل من ملايير السنين ولا من ملايين السنين؟ لا شيء. الا شديت هاد ابسيلون هادي، هاد الشويه هذا، قسمته على ملايين السنين، حطيت 10 أس 9، نلقى 0.0000، هي 10 أس ناقص 9 ولا ناقص 20 ولا شي حاجة صغيرة بزاف. ابسيلون شي حاجة صغيرة بزاف. يعني شحال غيعيش هاد الانسان؟ انا كنهضر عليا انا، هاد ابسيلون هادي راه ديالي انا وديالك انت، راه هي اللي كنعيشو، راه ما كنعيشو والو. شحال كنعيشو بالسلامه؟ ما كنعيشو والو، راه دايزين هنا، والله يرحمنا. على اي خص الانسان يستمتع ويعيش شويه، يستمتع في نفس الوقت ويتهلا في راسو. من طبيعة الحال الصحة هي الاولى، النفسية والجسديه. ندوز من اولا تاثير المصالح، تضارب المصالح. كتكون واحد الشخص واحد، الشخص جوج، مدعوم من الاصدقاء، مدعوم من المحيط، ومدعوم من العائله، ومدعوم من شحال من حاجه، يقدر في العمل مدعوم. وكاين الشخص اثنان، يقدر يكون معاه في وسط المحيط ولا في محيط اخر برا عليه، يقدر يكون داخليا ولا خارجيا، حتى هو مدعوم من نفس الشيء، اصدقاء، عائله، محيط، والناس اللي خدامين وكذا. كيكون تضارب مصالح. مثلا ملي كيكون داك ال choc، داك التضارب ديال المصالح، اش كنقولوا حنا بالدارجه؟ داك فاش كتكون واحد العلاقة toxique بين جوج، كتكون toxique ات بزاف، ولات مرعبه، ولات علاقة خايبة بيناتهم الجوج. donc ديك الساعة هاد الجهة كتلعب الاول والاخر، والجهة الاخرى كتلعب للثاني، باش كيجيو كيتضاربوا اكثر. واش كتفهم واش كنقول؟ على اي يعني ان اش كيعني هذا؟ ان من طبيعة الحال عادي تلقى تضارب المصالح في الدرب ديالكم ولا في المدينة ولا بحال في السياسه. شوفوا غير في السياسه، ملي كيكون شي حزب مع شي حزب ما محاملينش، كيوليو كيلوحوا ليهم، كيبقاو يقولوا عليهم شي حوايج في الصحافه، والاخرين كيجاوبوا والاخرين، وكيبقى داكشي ديما مضارب بحال هكاك حتى يجي التصالح. الا ما كانش التصالح كتبقى ديك المضاربة بحال هكا، غير بحال هكا. يعني حتى الناس بعضياتهم، الجيران مثلا، شي واحد جايين مع هذا، ما جايينش مع هذا، كيدوروا فلان، الاخر تا هو كيقلب يدير l'entourage ديالو يتقوى باش ما يبقاش بوحدو وكذا، فهمتي؟ بحال الغابة عاوتاني، الغابة الغابه، الحيوانات، العشيرة ديال الذئاب بوحدها، ديال السبوعه بوحدهم، تضارب ديال المصالح، واش فهمتيني؟ رويطي ليا. donc على اي، الحب عاطفة ام ماده؟ لا يهم. واش دابا مشكل اصاحبي. جبدت عليا النحل. عاطفة ام ماده؟ دابا الا جينا نشوفوا ماده، شكون اللي كيشوفوا ماده؟ كيشوفوا ماده. الا جينا نشوفوه من الجهة ديال soit ديال الدري soit ديال البنت، هو في ديما العاطفه، ديما وحده ما يمكنش تفك من الاخرى. واخا كاع تبغي تشوفوا مادة كاينه العاطفه، واخا تبغي تشوفوا عاطفة كاينه الماده، ديما contact. الا شفتوا ماده، يعني مثلا خصني يكون عندي داري، عندي طوموبيلتي مثلا، وقد براسي. هذا كيكون انسان عاقل ديال نقولوا 30 عام بحال هكا، فايت 30، مشارب عقلو شويه. ولا البنت عاوتاني كتلقى اللي كتشوف بهذا المنظور هذا تلقى عاقلة شويه، يعني كتفكر لقدام، يعني الوليدات وكذا يلقاو المأوى ويلقاو الامن والسلم والسلام وكذا وداكشي. donc ولكن ملي كنشوفوا العاطفه، داك اللي كيشوفوا عاطفه، كنبغي هادي عزيزه عليا، صافي كنبغيها، بغيت نتزوجها، هذا مشكل. علاش؟ حيتاش هنا غير العاطفه، ما كاينش التحكيم ديال العقل. العقل اش كيبغي؟ خصو يفكر في الماده، واش كاينين هادو ولا ما كاينينش، واش كاين عمر. مزيان، ما تنساش دير معاك واحد j'aime الفيديو، شي commentaire. دابا عاد تكمل الفيديو. donc عاوتاني الى شفنا البنت، الى شافتها عاطفه يعني ما فكراتش، يعني غنقولوا بلي راه صغيرة في دماغها، يعني مازال l'âge صغير. ولكن اللي كتشوف الزواج انه خصو الماده، يعني شي وحده كبيرة في العقل ديالها، يعني واصله واحد l'âge بعدا كبير، نقولوا واحد فايته ديك، ما نقول ما يمكنش نقول الرقم بالضبط، ولكن على الاقل فايته ديك 23 22 هكا كيكون شوية النضج. حنا الدراري ما عرفت النضج ديك 27 26 كيولي اكتمال تقريبا، واخا الاكتمال ما حتى 30. القران كيقول حتى اذا بلغ اشده وبلغ 40 سنه، يعني اكتمال النضج في 40 سنه، يعني اكتمال صافي ما بقى والو ما يتزاد. وربما ديما النضج كيبقى مستمر. على اي خليو هذا الشيء، يعني النضج هو اللي كيحكم. الا كان النضج وكان الاخلاق، الاحترام، داكشي كامل سميتو، وهادو بجوج راه كاينين. الارتقاء الاجتماعي سواء في العمل ولا في الدراسه، اذا كانت دراسة زائد عمل يكون هناك ارتقاء، سواء باش دوز دي امتحانات في ذاك العمل نيت اللي فيه، ولا دراسة باش تبدل العمل ترتقي لمستوى احسن. العمل زائد العمل الشخصي، بحال دابا شي واحد خدام موظف وكيجي كيخدم في ال e-commerce، ولا كيخدم كيدير ستريمات، ولا كيدير شي حاجة بحال هكا، يقدر يرتقي، يقدر يشونجي العمل ديالو من بعد، يولي داك المشروع هو اللي العمل، ولا نقولوا عمل شخصي، مثلا فتح شي محل يبيع فيه l'électroménager، ولا يدير سناك ولا restaurant، ولا راه كيكون ارتقاء. يقدر هذا المشروع هذا تجلس تبقى خدام غير على المشروع في الاخر. الدراسة زائد الاجتهاد. دابا الا كنتي انت كتقرا، عندك امتحان ديال الجهوي ولا الباك هاد العام، هاد الفيديو غير طفيه، كان عليك كاع ما تفرج فيه، واخا يكون اللي كيتفرج. سير تقرا، خليه حتى تقرا حتى تنجح وجي تفرج، ولا حتى تسالي القراية تبغي ترتاح شوية جي تفرج، مرحبا. صافي مزيان. يعني الدراسة الا قريتي مزيان اجتهدتي، الدراسة انت راه كلشي كيقرا، ولكن كاين اللي كينجح وكاين اللي ما كينجح. حتى دوك اللي ناجحين كاين اللي ناجح ونجح وكاين اللي ناجح مزيان. خص تكون مجتهد، تنجح مزيان، واعر داكشي اللي كديرها، تكون واعر فيها باش تجيب الماني. كنتي كدير شي حاجة خص تكون ناضي فيها، خراز خراز واعر، plombier plombier واعر، طباخ chef cuisinier chef cuisinier واعر، يعيطوا عليه افضل les hôtels. المهم الحاجة كديرها تكون ناضي فيها. ديما التعلم كيكون، ما غاديش تكون 100%، الكمال ما كاينش، ولكن كتقلب على الكمال. الكون كله مبني على الحركة وليس على السكون. هاد القضية بحال كنت كنفكر فيها شي 6 سنين هادي ولا 7 سنين، فاش كنبقى نحط واحد اليد بحال هكا مثلا في شي بلاصه، كنهز الكاس باليد هكا وواحد شوية كنقول بلاتي نعاود ثاني اليسريه حتى هي، كنقيس شي بلاصة بحال هكا باليسريه كنقيسها باليمنيه، بحال خصني ندير داك l'équilibre، ولا الرجل دزت بها فشي بلاصة خصني نرجع بلي الرجل الاخرى بحال هذا الشكل هذا. راه كاينه في الرياضه، في الرياضة كدير واحد الحركة مثلا ربعه الحركات باليمنيه، خصني ندير ربعه الحركات باليسريه. درت مثلا اللور. خصني ندير اللور. كدير نفس الحركة بالضبط باليمنيه وباليسريه، سوا بالرجل سوا باليد. وهذا الشيء راه هو اللي كيجيب التوازن، هو اللي كيجيب l'équilibre. كذلك في الحياة اليومية خصك تعيش بحال الماء اللي قال بريسلي. بريسلي اش قال؟ like water، live like water. الاناء، الوعاء فاش كيتكب الماء كياخذ الشكل ديالو، كتكون واحد السيوله، واحد la flexibilité. الانسان يكون flexible شوية باش يعيش يكون مرتاح. باش تعيش تكون مرتاح اصاحبي خص تكون flexible باش تعيش مرتاح. الا كنتي كتزير وكتكنزز مع الامور ومع الوقت راه تبقى معذب حياتك كاملة اصاحبي. واش بقى نعاودو هاد الهضرة هادي؟ donc هاد الشيء خص تكون flexible، c'est bien. تحركوا ترزقوا، في الحركة بركه. هاد الشيء راه ما جاش غير من فراغ. راه مثلا شوف، ساليتي الخدمة مثلا ديال شي 6 شهور ولا 8 شهور، شديتي congé فيه في 10 ايام ولا سيمانه، نعستي واحد 3 ايام، لقيتي راسك مدقدق، كتصحاب انت واش الخدمة هي اللي مدقدقاك. هو راه لا صاحبي لا، هو راه الاساس ديال الانسان خصو يتحرك، خص ملي مع الشمس بحال الحيوانات. ما كنقولش حنا حيوانات، ولكن بحال الحيوانات كيفاش كيعيشوا، ماشي كلهم، بحال الطيور مثلا كيفيقوا مع بحال الطيور، بحال الدجاج كيفيقوا مع الشمس وكيمشيو يطفيو مع الشمس، كيطفيوها صافي، démarre سير شاد l'autoroute. واش فهمتيني ولا لا؟ donc يعني خصك ارتاح واحد النهار، داك ال congé ديالك الغد ليه فيه قلب ما دير، دير شي حاجة صاحبي، دير شي حاجه، هاد شي حاجة système دي دير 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 دي دير، ما تبقاش جالس، خصك دير شي حاجة ديما، دير شي حاجه، دير ما تعرف ديك الحاجة اش تعطيك، غتعلم بها شي حاجة اخرى، دير شي حاجه. هاد القضية مهمة بزاف ديال دير شي حاجه، دير شي حاجة راه هي هادي مبنية على الحركة وليس على السكون. الدعاء، هذه اخر فقره السادسة واجمل فقره هي الدعاء. الدعاء هي الرغبة من الخالق سبحانه وتعالى، اللي هو واحد القوة خارقة باستعمال كل الجوارح والعمل متواصل مع تحديد ذاك الهدف في الدعاء او الاهداف بدقة متناهيه. هذه القضية راه هي اللي في la psychologie، اللي هي اللي اكتشفت مؤخرا في العلم. I can do it or I can't do it، سأفعلها أو سأفعلها، ليس هناك خيار ثالث بأنني لن أفعلها، هناك فقط خيار أنني سأفعلها، سأقوم بها، سأقوم بها، بتحقيق هذا المراد وهذا الهدف، سأنجح في تحقيق هذا الهدف، سأنجح في تحقيق هذا الرقم، سأنجح في كذا وكذا. إذا هذه هي، كطلب من الله انك بغا يحقق لك ديك الحاجة بالجوارح ديالك، ولكن راه ما كتمشيش كتنعس. الانسان السوي، كنهضروا على الانسان السوي، انت الا ما كنتيش سوي اسمح لي ما كنهضرش معاك. هذا دير donc على الانسان السوي قلنا كتدعي الله بغيت هاد الحاجه، بغيت هاد الحاجه. donc ومن بعد اش كدير؟ الجوارح ديالك كاملة كت concentra على ديك الحاجة انك تحققها، وكت disciplina عليها وكتخدم عليها على حسب الهدف، واش ديال سيمانه ولا 3 شهور ولا ديال عام ولا ديال العمر ولا ديال 10 سنين ولا décade، عقد ولا الله اعلم. عقدت عليكم عاوتاني بهاد ال décade هادي. donc هذا ما كان اخوتي بالنسبة للفيديو ديال اليوم. donc هادشي ما غادي يتمونطا ما والو، غيتلاح كيما هو. ايوا شي نهار نديرو live ونشوف les commentaires قدامي نتفاعل معاهم. الا بغيتو ندير معكم live شي مرة حطوا لي في les commentaires live ولا دير لنا شي live ولا بحال هكا باش نشوف الا كاين الناس اللي بغاو، راه علاش لا نديرو شي live نهضروا فيه شوية على شي حوايج اخرين، نمشيو نتفلسفوا عمق كاع من هادشي هذا. صافي يلا هذا ما كان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.